السلام وكمالة ديال الدرب الإنجليز. تما معلومين هاو الباب ديالو فيه جوج بيبان كبار. فينا هما كلشي فينا الطانين هما كاملين معلومين علموه صحاب الطانيني كاملين درب السلام والكمالة ديال الدرب الإنجليز. السلام عليكم خوت، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. معاكم كازا ريدار فيديو جديد ان شاء الله. اليوم عاوتاني رجعنا للمدينة، واحد الناس هنا علموهم هاي محلبة أوزود، من حدا محلبة أوزود هو درب السلام من هنايا. درب السلام والكمالة ديال الدرب الإنجليز. زيد زيد كامل هذا اللي على راسنا هنايا. المهم عطاهم واحد الأجال كاين تما المارشي عامر ندوزو منه. بلي دايز غادي ندوز. الكاميرا تكون قريبة عند بنادم بزاف. قصدي قادو من الجهة القرية، قادو الأرض ودارو واحد النخلات جهة المعارة. هاد الطرف هذا اللي حدا الجليجة محال، وهاد الدور من هنا العبار حتى لحد هنا. علموهم هادو مسجد هنا قالوا ليهم مورا الانتخابات. البلاصة ولات اللي حفر شي حفرة كيجيلو فيها الزبل هنا، اللي يريب شي حاجة اللي يهرب شي حاجة. جينا نديرو دوارة كاملة ونرجعو لها. المهم هادشي كنجيبو الهضرة من عند الناس ديال ولاد المدينة، من الناس ديال المدينة. تما راه معلومين هادو اللي فهاد الدار اللي في هاديك هاداك السوق لداخل. تما راه معلومين هاو الباب ديالو. كان واحد الفيديو بان وقالوا راه هي الفيديو هذاك ماشي ديالو هذا. عندنا باب واحد اخر من هنا ولا
قصدار هنا ضايع صراحة، نديرو الشبكة والقصدار والله تا هو حلو اليوم من الناس. تزوج واحد الدري صاحبي هنا كيسكن في المدينة وقال لي راه علموه صحاب بانيني كاملين درب سلام والكمالة ديال الدرب الانجليزي. نكملو الدورة من الليل. ماشي في الحوش قيصرية، الدار اللي فيها القيصرية سميت القيصرية نسيتها. شحال مبقيت جيت للمدينة. علمنا شي عام رجع. نرجع من جهة المعارض. نشوفو المسجد فوق الشجر. المسجد نرجعو دابا الدنيا عامرة شوية، منبغيش نصور الناس حيت كاين اللي ميعجبوش الحال وكاين اللي عادي. ملي كتصورش مع هاد الكتاب المستعمل اللي جات قريعة، كان واحد السيد انا دوزت حداه الكاميرا و خليتها بالفيديو راه كاينه باينه، هو زعما بغا يخليني هو تسخر اللور باش يخلي الكاميرا تصور زعما، وانا كنسحبو ما بغاش يتشد في الكاميرا. قلت ليه لا راه ما شديتكش، ويلا مرحبا قال لي ما راه شديتينا مع الكتوبه راه مرحبا. وكاين اللي كيبغي قلت ليه اسمح لي اللي كيبغي تصورو وكاين اللي ميبغيش، كل واحد ورأيه وكل واحد واش كيبغي. كاين اللي كيخاف، اكثر اللي مكيبغيش يتصور كيخاف. حنا مكنبغيوش نصورو الناس، نصورو الاماكن وليس الاشخاص.
الناس راه خلاو، راه كانوا في التصدير وخلاو الناس كيدخلوا مع ديك الزنقة وراه قيصرية وكيدوزو ديريكت، كانت محبوسة كتجي تضرب الدورة شحال هادي كانت محبوسة. هاهي هنا على اللاصق كانت مسدودة هادي، ولكن ولاو خلاو الناس كيدوزو ديريكت من هنا. كانت محبوسة كان التصدير حابس هنا، دابا الناس كيخرجو ديريكت من المارشي للداخل. القيصرية هي هادي فيها شي جبيلان ونفاس غادي يحيدوها. واحد باب هنا ها هو على اليسار، تما معلومين واقيلا تما معلومين. هي هذه القيصرية على اليسار فيها البيض وفيها المحلات. ايوا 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 هذا هو تير الرحال. قصبة قصبة الرحال من الجهة الأخرى. المهم جينا ضربنا دوارة كبيرة جمعية التواصل. القوانين هما كاملين معلومين. كاينة زنيقة من تما بس كتصحابها عامرة. المهم الطرف الخوت كامل. هذا اللي على اليمين كامل غادي يمشيو معاه، عاطينهم حتى شهر 9. هذا الناس ساكن كل واحد يقلب على محل واحد اخر باش يبقى عنده كليان ديالو، غيحبسو حتى لحد هنا. هادو لي ديور كاملين والله ما عرفت عليهم شي هضرة، ولكن كنظن تما غيحيدوهم. المهم درب سلام و كمارة ديال درب الانجليز عطانا مورا انتخابات ان شاء الله شهر 9. كل بلاصة درت منها شي مرات باش تبان ليكم مزيان. المهم معلومة جبناها من عند الناس ديال صحاب البانيني باش تكونوا عارفين. كي قابلو فهاد الأرضية هادي كنبقاو فيها شحال ولا خدامين فيها. السوق ديال البحيرة راه غادي تبارك الله، راه قريب يكمل. نقرب وحدها شوية كاين الزحام.
جهة أخرى غير تجي الصور كتلقى الطريق عامرة مزاحمة بزاف بزاف. قريب من المحلات داوي فيني سوداء صراحة السويقة غتصدق زوينة، هاد المارشي هذا غيصدق زوين. فيه جوج بيبان كبار، فينا هما كلشي فينا زوين زوين زوين. سير الصور هذا بمراكش. قال الله يسلي فيهم بحال الجليج هذا عرفهم قدام عندهم تاريخ. الجليج هذا مبقاش، هكا قلت في واحد الفيديو. على هذاك الراجل غادي على رجلو خلاني ندوز، قال لي زيد قلت ليه سير عزاوة عاصمين مشا غادي حيدوه عزاوة ولاو محتلين البلاصة. عندك سيد الرسول مشافنيش ويجمع جاي عندي. الزايدة اللي قدامنا صراحة زوينة، دارو فيها طريق وباركينغ لتحت وزريدة صدقو زوينين. المهم ضربنا دورة شاملة سوق الأفارقة ورا سوق المغاربة، فيه المغاربة هو ولاو محتلين والآخرين. المسجد الكبير تبارك الله ولا كيبان من اليوم. ملي كيبان تبارك الله من البعيد. قلت لكم ما نخوش على حساب هادوك درب سلام وكمالا ديال درب الانجليز صحاب بانيني علموهم تا شهر 9 اخر اجا شهر 9. نتمنى يعجبكم الفيديو الخوت، ما تنساوش ديروا ابوني وجيم وكومونتير. تابعنا تكونوا سايرين الفيديو ان شاء الله.